إياك والهوى. يا سادة البلوى، يا قاهر الإنسان، يا كاتم التقوى، يا منكر الأديان، تبا لكم تبا إذ رمتم البهتان، إفكا على دين من أعظم الأديان، زعما بأن الدين اليوم للخمان، للأحمق الدنيا والدين للديان، ألهتم الجسم والجسم طين فان، أنكرتم الأخرى والبعث والرجعان، شيأتم الأنثى في فاحش الإعلان، حتى غدت قهرا قفرا من الإيمان، ترنو إلى الموضة والفسق والإدمان، من بعد ما عاشت في السلم كالسلطان، تحيا بلا ضيم في العز والكوفان، تسمو بأخلاق كالماس والعقيان، كالزهرة الذبلة صرنا نراها الآن في غمرة العري والعهر والإنثان، تغري بلا روح من لج في الطغيان، أحلامها تفنى في منتهى الكتمان، تاريخها ليل قد شاب بالحدتان، أيامها التكلى لا تعرف السلوان، فالصبح كالدجوى في صفرها المجان، من فرط أحزان ثرتي لها الأحزان، عاشت بلا ظل ترضي هوى السجان، كم باعها بعل بخصا بلا أتمان، فالعيش في دل والوأد دا سيان، حتى هما غيث من رحمة الرحمن، من فك إصلاحا بالفكر والإنسان، لم يدخر وسعا للهدي بالفرقان، حتى أبى الأشعى أن يعبد الأوتان، فازدانت الدنيا وارتاحت الأكوان، للوردة الذبلة أهدي شدى الألحان، يا أختنا الفضلة يا منة المنان، أرجوك فلتصغي للعقل والرجحان، فالله غفار ما للهوى سلطان، إلا على الأخوة أو فاقد الإيمان، إن نابك الدهر لدغا كما التعبان، يا أخت لا تنسي ترياقك القرآن.